لو سمحتي لا تعاملي دعاء بهالطريقة السيئة. حلو، شوفوا مين اللي عم يحكي هالحكي، سمعتوا؟ الست جولناز، انتي قتلتيه للقتيل وهلأ عم تمشي بجنازته؟ خليني اوضح لك شغلة مهمة يا ست جولناز، اللي رح تنام مع حيدر بغرفته بدون نقاش مرته الجديدة غزل، واللي رح تطلع من هديك الغرفة هي دعاء. بس عمتي جولناز مو غلطانة بكلامها. شكلي أنا رح بلش أغلط معك هلأ. اسكتي ولا رح أضربك كفي علم على وشك. انتي بدك تعلميني الصح من الغلط ولا كلمة. انتي لسه صغيرة وما بحق لك تحكي وتتدخلي بهيك شغلات، لا تعملي لي محاضرات. دعاء. ما عم صدق انه حيدر عم يضل يلاحقها، هو لاحق دعاء مثل الولد اللي بيكون راكد ورا امه. دعاء، شو اللي عم تعمليه؟ وقفي اتركي هي، وليش عم تضبيهم؟ دعاء اسمعيني، هالغرفة ما بتسوى شي بدونك انتي، شو عم تعملي؟ رجاءً، أحياناً الكبار بيقولوا شغلات بشعة وهن معصبين، لو سمحتي اهدي، ما كان قصدها. كانت معصبة، انسي. انسى؟ كيف بدي انسى انه زوجي اهاني وما شال لي اي قيمة؟ كيف انسى؟ كيف بدك يعني انسى انه حبيبي حيدر خاني هيك؟ كيف رح انسى الوجع والعذاب يلي انا عم حس فيه بسببك كل يوم؟ انا كيف بدي انسى كل الوعود يلي حضرتك كذبت فيهم؟ كيف بدي انسى اللحظة اللي انت جبت لي فيها مرة تانية على هالبيت؟ وكيف بدي انسى كلام امك القاسي والبشع يلي لساته لهلا عم يحرق لي قلبي؟ كيف بدي انسى؟ اقول الواحد يمكن ينسى كابوس بس مو الحقيقة. لهيك اتركني روح. يا بنتي دعاء رجاء، أنا ما رح اتركك تطلعي، فهمتي؟ ما رح تطلعي وما رح تروحي لمحل. اتركها حيدر، أنا بدي أعيش حياة جديدة، بدي بلش معك حياة حلوة، لهيك اتركها. وهي بتكون غرفتي. عادت غرفتي بعد هلا. لا تقولي هيك. حتى لو نكرت هالشي ما رح تتغير الحقيقة. رح تضلي هون، فهمانة؟ وشو بستفاد إذا ضليت؟ ما خلص انخرب بيتي، ليش لحتى آكل هم هالغرفة بقى؟ إذا أنا بطلع من هالغرفة هلأ بيكون أحسن. بعدين كل شي موجود بهالغرفة عم يذكرني بالوقت اللي قضيناه مع بعض، عم يذكرني بالماضي لما وعدتني نكمل حياتنا سوا، وكمان ريحتك موجودة بكل زوايا هالغرفة، وهالشي عم يخنقني وقد ما بتتخيل. صوت دعسة رجليك وغطى التخت كمان، وكل شي تاني عم يذكرني بخيانتك إلي. أي شي بهالغرفة عم يذكرني بخيانتك. أنا حاسة إنه هالحيطان عم يضحكوا علي، والمخدات، حاسة بإنه هالمخدات عم يوشوشوني بالليل، كأنه عم يقولوا لي إنه أنا وحيدة. كل شي بهالغرفة وكل جزء فيها وكل غرض عم يذكرني بحقيقة إنه أنت ما عدت إلي هلا. فليش أنا لحتى ضل هون؟ دعاء استني. دعاء، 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 لا دعاء استني شوي، اسمعي. دعاء، حيدر ابني. دعاء، خلص حيدر، اهدى واسمعني ابني. حيدر لا تزعل، لا تاكل هم شي، يمكن هي حكمة ربنا بحياتك، لا تعارضه. غزل، مبروك بنتي، من هلأ ورايح هي غرفتك. مبروك يا مدام غزل أختار، انت كنتي عروس بالاسم وهلأ رح تصيري عروس عن جد، لهيك ألف مبروك. أمي، انت إيمانك كتير كبير، بس انت الوحيدة اللي قدرتي تاخدي لي حقي منه. ولأول مرة بحياتي ماني زعلانة لأنه أمي ميتة ومانا موجودة، لأنه أنتِ قمتي بواجباتك معي كأي أم. شكراً أمي. لا تبكي حبيبتي، وقفي. طول ما أنا عايشة بهالدنيا ما حدا بهالعيلة بيقدر يغلط معك نهائياً. وطول ماني عايشة ما رح خليكي تنظلمي بنفس الطريقة اللي انظلمت فيها من زمان. أنت الوحيدة اللي عم تظلميها لدعاء هلأ هنا. لا تنسي إنه راهات تزوجني لأنه كان فعلاً بحبني، بس أنت عم تفرضي هالبنت على حيدر مع إنه هو ما بده إياها.